لا نهضروا نيشان، زعما نهضروا نيشان. شو كي شابه، quartier شباب، ما تحسب ما ديش روحك بلي في الجزائر. راك تشوف فيه، شو هذاك centre de commerce، هذاك centre de commerce هذا من هنا. شوف، مانيش عارف غادي يحسبوني قليطي، بصح معليش، style turc. هذيك البني راك تشوف فيه، هذا تاع الاتراك، ديها رسمي ça fait plaisir. هي la majorité تاع les quartiers تما في الاخر تاع انقره كاع يشبهوا له، هذا يشبهوا له. ها سبحان الله، كيتشيران، تحسب راني في كيتشيران. ها bâtiment ها تاع الاتراك، اتراك اخويا. Déjà restaurant تاع التركي كاين هنايا. سيدي يايا، سيدي يحيى. شوف شوف، والله العظيم الى يا سبحان الله، تحسب الجزائر في 2025. سبحان الله، تحسب اتراك راهم دايرين دوله هنايا. سولو الزاج اللي يقول لك الزاج من هيتا. شوف شوف، راك تولو. شوف شوف شوف، انا غير نشكل، ما ديروش عليا بزاف الهضره. هي c'est vrai راني نصور هذه la vidéo soi-disant، بصح سيدي يحيى هذه ça fait plaisir اخويا. تقول لهم راك هنا في الجزائر، راك تولو même الكمامير وكاع هكا، تحسبهم قلبوا كاع هكا. الاتراك راهم جايبينها كاع. شوف شوف، تحسبهم راك في تركيا مع وحدين زعما normal، même ال mentalité وكاع ما دينهاش mentalité، زعما عادي يتمشوا normal. بصح كاين اللي عقل قليط كما قال لك، هي راه يقول لك السيد بالك راه كما كانوا يديروها الجماعه اللي الله يهديهم، الله يهديهم مساكين، c'est des racistes هما. دعوه راني يجيبوها لكم مساكين صحاب الفيلاجات، ولا يقول لك قليط راه يصور راه مخلوع. لا، راني مخلوع انا في style هذا ال style هذا ماشي تاعنا، واحد ما يكذبش. وكبيره كبيره، ça fait plaisir بلاصه نقيه كيما هكا. بصح زعما مانيش عارف style هذا turc. ها راك تشوف فيها، شوف ها هذا الاتراك، البني تاع الاتراك نعرفه انا، البني تاع الاتراك نعرفه ولا لا؟ تاع الاتراك هادو، الاتراك هما اللي بناو هاد الشيء كيما هكا. واه même الكمامير دروك ما بغيتش نصورهم نساو، تحسبهم دايرين كيما التركيات ضاربين، كيقول لها الجهه كيما قال لك، ما كان نهضر عندهم واحد ال look باش ما نغلطش، تقول السيد هذا اش راه يهضر ولا تاعهم normal تاع كيما تاع الاتراك. يجيب خير. شو عندهم ما شاء الله. شو داب ça fait plaisir كاع هادو. هذا الحي هذا راني نشوف فيه انا، قلت لك يشبه تاع الاتراك. هذا فاتها كاع، فات حتى الاحياء تاع الاتراك راه فاتهم. هذه دروك راني نامنك يقول لك بلي سيدي يحيى فيها les quartiers شابين ونقيين وكاع، نقسم لك بالله الا بصح حقيقه حقيقه حقيقه. والله الجزائريين، la majorité تاع الجزائريين والله ما على بالهم بلي في بلادهم راه كاين هاد الحي داير كيما هكا وكبيره. هذه راهي بلده كبيره، ما كثرش من الجهه الاخرى من الهيتا راهم يبانوا des villas، حاجه تاع باينه غاليين. هاد المشيه كاع هادي جيتها على جال باش نحوس على وحده traductrice، مترجمه تاع اللغه التركيه. شو وين لقيت روحي؟ شو سبحان الله، اكتشفت بلاد واحده اخرى، بلاد في بلاد. سبحان الله، ماشي تاعنا هذه، على بالكم هاد style هذا ماشي تاعنا. انا نديها رسمي زعما باش ما نبينهاش باللي السيد راه يصور في الناس وكاع. راك تشوف، اقسم لك بالله لا ça fait plaisir، ça fait plaisir. هادي bâtiment كاع صحاب الدراهم اللي عندهم دراهم استثمروا مشاريع كبار. هذا institut de beauté سيفاكس، هيا معهد تاع التجميل، معهد تجميل. راني نشوف اخويا المعلم اللي راك تشوف les marques، هادو les marques، بصح باش تشريهم هادو باينه خاصك، راهم يديروها الناس les gens فرونس راهم يديروها، راه majorité تاعهم. لا. يشرو ب les prix تاع كاين في l'Europe. كاين des gens، la majorité تاعهم هنا اللي ساكنين وكاع يزيدوا هنا des milliardaires ولا على ما يديرش des projets، c'est normal يدير لك des projets كيما هذوك الجماعة تاع قطر والجماعة تاع الامارات. هذوك شا داروا؟ هذوك كانوا صحراء، كانوا قاعدين غير في الخيم. اكتشفوا البترول، جابوا des sociétés étrangères، قال لهم ديروا لنا بلادات، عطاوهم الدراهم، عطاهم des milliards، يا هي دير لي ناطحات السحاب، gratte-ciel. جابوا لهم تما هكا وداروا لهم، خدموا لهم البلاد تاعهم، c'est normal. واه كانوا عندهم غير des tentes، كانوا عايشين غير في الخيم. وحنا تاعنا تاني كيما هكا. هذا بين الانسان ما كان له يميز روح. ها bloc turc هذا تاع الاتراك. ها déjà مكتوبة restaurant كان زمان، كان زمان، زعما بالعربية كان زمان. est-ce que نقولوها بالتركيه هكا كان زمان؟ ما نعرف، علم لله. الاتراك داين بزاف كلمات من اللغة العربية تاعنا، الناس بينهم روحهم. هيا غادي نحبس هنا اخوتي، الله غالب. كاين des restaurants تشوف style تاع لها، ça fait plaisir. كاين الناس الحق تاع ربي، كاين شوف كاين بلايص service DHL. انا الكلمة قالتها لي المرة قبيلة والله لا نسيتها. زعما كون يحطوك directement، انا حطوني هكا، جابوني حطوني، ما جيت زعما بكرعيا نيشان ب transport وكاع وصلت هنايا بلي راني في الجزائر. كون حطوني هنايا غمضوا لي عينيا مثال، هيا وحطوني في هاد البلاصة هنايا، يقول لي وراك؟ نقول لهم راني في الترك، لخاطرش انا راني شايف style turc هذا تاع ماشي تاع l'Europe ولا ماشي style تاع l'Europe، style turc هذا تاع الاتراك رسمي. لا يا ساي، الحمد لله سيدي. البلاد تاعنا normalement والله لا كاع كون normalement راه كيما هكا، كون des gens اللي يكونوا هكا، يكونوا مثقفين متربيين ومتعلمين وكاع ويستحفظوا على بلادهم. شا خاصهم؟ شوف شوف شوف، كلشي organisé، كلشي organisé. يعني نبان هكا راني نصور انايا ماشي مخلوع، بانما حاجة bizarre، حاجة بانت لي خارقة للعادة باللي هنا في الجزائر. شو سبحان الله، راه عندنا بلاصة فيها الاحياء شو نقيه. شو ما كانش هذه، ما كانش بالهي، ما كايناش، مستحيل تلقاها. سبحان الله، الله يجيب، الله يبارك، الحمد لله. بدل les étrangers يكون يجوا ولا حاجة عندهم وين يدوروا، بلاصة هنايا تحسب روحك راك في الهاي، تحت تشبه تاع شنغهايا ولا كيزلاي في انقره، تشبه لهم هاد البلايص هادو، شبهوا لهم، ما كاش différence، والله ما كاين حتى فرق. بالعكس هنا الجزائر حنا عندنا ال climat احسن، احسن مليون مرة خير من تركيا. والله يجيب المعيشة هنا بورخصه عشرات المرات على تركيا. الله يجيب الخير، الله يجيب الخير. صراحة الحمد لله عييت انا والله هذا النهار، شوية طاحت عليا الشتاء، ما كنتش داير الحساب تاعي. البارح كانت الشمس تحرق، هي واليوم راك تشوف جو غايم وشتا طاحت كبير، زعما بزاف، طاحت بزاف على الاخر. الجزائر العاصمه، مش عارف كراه يدير الحالة في الغرب، بصح هنا طاحت الشتا بزاف وبدا يطلق البرد وانا عييت. واحد كي ما يكونش véhiculé شوية نغبن. واه هيا ان شاء الله يا ربي مولانا، راني ما كنتش تخيل. السلام عليكم، السلام عليكم.